هاي الاوراق كلها جمعتها، صار لي تقريبا اسبوع اجمع بيها. راح اقدم على الجنسية الالمانية واخيرا. فهاي الاوراق ما تعرفون المعلومات اللي طالبينها من عندي. يعني تخيلوا طالبين من خلال الاوراق انه يمتى امي وابوي تزوجوا، واليوم والتاريخ والشهر. هاي واحدة ومن اول ما اجيت اللي هنا بالمانيا، وين عشت وين رحت وين اجيت وشنو سويت ما سويت. معلومات اللي طالبينها من عندي بصراحة يعني مو بسهولة تحصل عليها. كملت الاوراق وهسه راح اوديهن للبريد. شباب، هاي سلمت الاوراق مالتي، حاليا سلمتها لل Post. اليوم 16/1 سلمت الاوراق مالتي. اتمنوا لي انه يجي لي الرد بسرعه، يعني ما يتاخر علي، اتمنى هذا الشيء. راح انزل فيديو ثاني بعد ما يجي لي الرد وراح اقول لكم ايش قد طولت المده. سلمت الاوراق حاليا ب 16/1/2024، وراح انزل فيديو ثاني بعد ما يجي لي الرد واقول لكم ايش قد المدة طولوا ويا الله ردوا علي، وهل كل الاوراق اللي كانت صحيحه ولا بيهن مشكله. راح اخليكم دائما بالتحديث بهاي بموضوع الجنسية الالمانيه، وبعد ما يجي لي الرد راح اصور فيديو ثاني اروح استلم بيه الجواز الالماني. ومن استلم الجواز الالماني راح اصور لكم كل شيء، احاول اغطي لكم. وبعد ما استلم الجواز اكو حفلة تخص الجواز الالماني، فتمنوا لي انه هو يجي الرد بسرعة واصير اخذ الجواز الالماني.